مرحبا مرحبا يا خير ضيف، مرحبا مرحبا. الكاسب اللي قوته يوم بيومه اكيد ما يقدر يتحضر رمضان بشكل ما اكو هواي ناس تتحضر له، اكيد يعني هو دخله محدود، يعني قوته يوم بيوم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات.